وخلي طيب. يسلمون كل الفصائل. قلت لك عندنا اكثر من 100 فصيل مسلح وتسليح كبير جدا، الله شاهد رقيب، وموجود سلاح وما حد يعرفه. ما تعرف بامريكا هذا؟ ما اعرف بعد، هم واستخباراتهم وكذا. اي. اي، ويمكرون ويمكرون. غير معلن. الله خير الماكرين. عندنا 100 فصيل غير معلن؟ نعم، ما حد يعرفها، واكثر من قلت لك العراقيين وبالذات الشيعة، مع اعتزازنا بالاخوة السنة ايضا المجاهدين ومقاومين، ما يقبلون بالاحتلال والظلم، بس الشيعة جميعهم مقاومين. طيب. تعتبر انت 30 25 28 مليون الشيعة كلهم هاي فصيل مقاومة، قل منو يجابهم ويقاومهم. طيب. ناس يشتغلون بعقيدة مو بسلاح. مو طيب. سلاح. انا شخصيا بس ملاحظة هاي. شخصيا وقفت بجبهات القتال من 2012 لحد هاي اللحظة. 2014 صار عندنا داعش، بال 2012 لحد الان انا الله شاهد رقيب قليل اشيل سلاح، قاتلت وتواجهت مع العدو وجها لوجه بعقيدتي، الله شاهد رقيب، وانتصرت عليهم. الايمان والعقيدة اليوم هي تنتصر على اعتى الاعداء، ودليل الخير انه مثال معركة بدر شلون انتصر الرسول واحنا من اتباعهم، شلون انتصروا على اعتى الجيوش اللي كانت بذاك الوقت تعاد امريكا وكل اوروبا وياها من اجوا المشركين، وامام ثلة بسيطة من المسلمين انتصروا. اخذت استحقاقك لو لا؟ استحقاقي عند الله اولا.